وفاطمة عزيزتي، نحن بمنطقة يعني ما بعرف شو بدي أحكي. أنا حرم الله النقاش أثناء، ما بدي أحكي عن جد، ما بدي أحكي شيء أبدا، ما بدي أحكي. فالمهم أنا رح أكمل هلأ إجراءات العمرة، وإن شاء الله هيك تكون سهلة. هلأ ما رح أقول لكم إنه يعني ماني مصدومة. هلأ أنا ببعد تقريبا أمتار عن الحرم وكتير زحمة، يعني واضح إنه فعلا كتير زحمة. رح أورجيكم هلأ، شوفوا قد إيه زحمة، زحمة زحمة. يعني هذا اللي عم تشوفوه لسه ما دخلوا على الحرم. شايفين هنيك هداك هيك الناس اللي هنيك، ناس عم تدخل، ناس عم تطلع. يعني طبعا معظم الناس عم تدخل ما عم تطلع. وهون القواطع، الاوتيل هذا نفسه في له ممر، بتطلع بتلاقي حالك بتطلع من هون وتلاقي حالك فايت على الحرم على احد البوابات. وفي له مدخل، قلنا في مدخل ارضي بس ما جربته لسه. فبتفوتوا هيك على الحرم، وهنيك شايفين هاي القبب هون بتدخلوا لجوا الحرم. صراحة اسمه أنجم، وأنجم مكة. اليوم full booking، فأنا من حظي إنه حجزت. كانوا كل الأشخاص اللي إجوا عم يحاولوا يحجزوا ما في حد.